السلام عليكم، سميتي اكرام العلام، جيت من طنجه. خرجت لي الفيزا ان شاء الله هذا العام وغنمشي نكمل قرايتي العام اسبانيا ان شاء الله، نقرا grado superior في مالاغا ان شاء الله يا ربي. الصراحة من خرجت الفيزا ما تيقتش، حيتاش بزاف ديال الناس كانوا قبلي بلي ما غاديش تاخديها، حيت كاينه في طنجه وكاين كانت صعوبات شوية في طنجه، ولكن هادشي كامل كان غير هضره وكلام. الحمد لله خديتها، الحمد لله ربي، وهادشي كامل بال campus و l'équipe ديالو زوينين بزاف. المهم في الاول انا كنت كنقلب، ماشي صراحة ماشي جيت ولقينا campus، لا، كنا هضرنا مع بزاف ديال les agences، بزاف بزاف بزاف، يقولوا شي سبعة ولا ثمانية قبل ال campus. وكانت صاحبتي اللي هضرت مع campus هي الاول، هضرت معاهم هي الاولى، وكانت هضرت مع ما عرفتش محمد، يمكن حتى مع محمد، وبحث قالت لي مزيانين، قالت لي يلاه نمشي انا وياك ان شاء الله. ومهم ومن بعد صافي فاش نصحتني بهم هضرت معاهم، صافي شفت باللي كاينه مصداقية اكثر من les agences الاخرين، بقيت مع campus، كملت معاهم. لا، بالنسبة للوراق صراحة ما لقيتش شي مشكل، واخا بعادين عليا ما لقيتش شي مشكل نهائيا، الحمد لله. انا المشكل اللي كان عندي واحد هو في ال garant، يعني ما كانش عنده علاقة ب campus، يعني المشكل ديالي كان شخصي. مع ذلك خرجت الفيزا، يعني واخا بديت انا تعطلت شوية حقاش المشكل ديال ال garant، كنت بديت في شهر 3 مع campus وخديت الفيزا حتى ل 29 شهر 7 2024. من ديما كنت كنفكر نمشي على برا، وكنت كنقول علاش لا نمشي. صراحة كنت باغا في الاول نمشي visa touriste ومن بعد نمشي ونرجعها قرايه، ولكن فاش عرفت كاينه امكانية انني نمشي قرايه نيشان بلا ما ندير هاد الدراما كاملة، وقلت حسن علاش ما نجربش، الا ما صدقاتليش ديك الساعة يحن الله. الحمد لله صدقات. المهم في الاول كنت كنتواصل مع محمد، وموراها كملت مع حفصة اللي بزاف صراحة حفصة الله يسمح ليا منها بزاف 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 بزاف، حيت تكرفست عليها ديال بصح، كنت كنصوني عليها دابا الساعه، كنت كنبرزطها بزاف، ولكن كانت بنتنا الصراحة كانت ديما صراحة في اي وقت كنلقاها، صراحة كانت دايرة بحال اختي ووقفات معايا بزاف وظريفه بزاف، وصراحة هي اللي خلاتني نجي لكازا اصلا. راه ما كنتش غنجي لكازا، ولكن هي اللي خلاتني نجي لكازا، على قبلها اصلا جيت باش نشوفها. صراحة كنبغي نقول لها شكرا اصلا بزاف، حيت كانت vraiment واحد البنت اللي serviable. كنت كنقول لها شي حاجة ماشي من داك النوع اللي كتقول لها شي حاجة كتقول لك non ما نديرش، لا بزاف عليا. تقدر الحاجة ديرها وتعاود ديرها الا كانت غلطات فيها. اي document كان خاصها كانت كتوجدو، vraiment كانت كتجري بزاف الوراق، فهمتي؟ الصراحة داكشي كدير مجهود ديالها وديال خوها اللي تا هو عاونها بزاف. المهم انا كنصح بزاف بزاف الناس اللي بصراحة يدوا الباك هذا العام هذا بالضبط، حيت انا كنت عرفت campus قبل كنت غادي نجي عندهم قبل صراحه، حيت انا غلطت. انا كنت ديت الباك في 2019 وبقيت عامين و3 سنين مع من 19 ل 24 تقريبا، بزاف. المهم بقيت ديك المدة كاملة كنتلاوط من هذه لهذه. كون عرفت campus قبل صراحة كنت ما غاديش نضيع هاد 3 سنين ولا هادي باش كنت غادي نجي من الاول. المهم انا كنصح الناس بزاف باش انهم صراحة يمشيو يقراو على برا. صراحة قرايه على برا راه ماشي راه حاجة زوينه، وزايد ان المستقبل كيكون حسن، يعني كتكون عندك مستقبل حسن من انك تقرا هنا صراحه. نعم، بالنسبة للناس ديال ال campus صراحة l'équipe ديال ال campus كاملة انا ما كنعرفهمش كاملين، انا اللي كنعرف كيف قلت لكم هو محمد وبزاف بزاف حفصه، وهما اللي خلاوني اصلا نزعم باش نجي لهنا هاد النهار ان شاء الله لكازا، وعرف هاد الناس كاملين اللي تبارك الله غزالين بزاف، وواحد الاستقبال في شكل بحال ما عرفتش شنو درت. شكرا بزاف واللي يخطيكم.